السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد على القناه. مرحبا بالناس الجداد ومن انضم لينا كنقول لك حبيبتي مرحبا بك. ديري لايك اشتراك باش يوصلك كل ما هو جديد. بالنسبه للاقتراح ديال اليوم اللي هو الحامض مصير على طريقتي كله الطريقه ديالو. هاد الحامض مصير كيجيني رائع وناجح ومعسل، كيجي رائع بزاف. بالنسبه لواحد الاخت كانت كتبت لي كومونتير، انا نخليها لكم هنايا. كانت بغات الطريقه ديال الحامض مصير، كانت شفتو درتو في الفيديو ديال سمك الطونه وعجبها، وقلت لي مالا اللي انا دابا متواجد ليمون الحامض. قلت لي مالا اللي ما نشاركش معكم طريقتي فيه ويستافدوا بعض الاخوات. بالنسبه لهذا الحامض اللي وريتكم راه دايز عليه العام، يعني داير عليه العام، راه بقات عندي غير هذيك هي اللي بقات. المهم دابا غادي ندوزو هنايا عندي كيلو ونص ديال الحامض مصير، ما عنديش بالكثره، مي ان شاء الله غادي نتقداه. المهم غنشارك معكم الطريقه، قلت هذا عندي نستافد منه دابا. هنا عندي الحامض مصير اللي تيكون هكا دائري وكيكون فيه الجلفه ديالو رقيقه وكيكون فيه الماء بزاف، وغادي نحتاجو غير الملحه فقط. هنا عندي القرعه اللي كتكون محكمه الضغط، يعني كتكون كتسد مزيان. هنا غادي ناخذ الحامض على هاد الطريقه هذه، راه ساهل باش كترقديه. صافي كناخذ الموس على هاد الطريقه هذه، صافي بحال كنقسمها من الوسط وكنعاود، ولكن راه ما كنوصلش حتى لتحت، غير نص ديال الحامضه. كناخذ واحد المعلقه وكنعمر بها الملحه. كناخذ حامضه صافي كنحلها من الوسط على جوج، وكنضيف ليها داك الملحه. ديك الملحه كتخلي الحامض كيزيد يطلق داك الماء ديالو، كيتساعد وكيجي رائع. بالنسبه للحامض راه كله الطريقه ديالو، كله كيفاش كيرقدو، كاين اللي كيضيف ليه الماء، كاين اللي كله الطريقه تبارك الله ديالو. انا هذه هي طريقتي اللي اول مره درتها وبقيت معتمده عليها. بالنسبه للقرعه اللي غديروا فيها الحامض، ضروري ما تكون معقمه، ضروري ما تعقموها. هنايا حاولي ما امكن انك تداكسي داك الحامض باش كيطلق داك الماء ديالو، يعني راه ماشي غادي تضيفي ليه الماء ولا سميتو، هو غادي يطلق داك الماء. خصك تداكسي داك الحامض، راه ملي كيدير شويه كيتنفس، يعني كيرجع، ما تيبقاش بحال ملي كتدفعي، بحال كتعصري داك الحامض ومره مره كتحركيه باش ديك الملحه تحرك باش كتطلق داك الماء ديالها. على هاد الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. هنا كيف ما كتشوفوا عمرات ليا القرعه وضفت لها تاني ديك الحامضه، وكنشوف القرعه واش غتسد. ما بغاش تسد ليا، المهم خليته شويه، دزت القرعه الاخرى شاطوا ليا شي حامضات. يعني غادي نضيفهم في هاد القرعه، ولكن راه غنزيد فيها، يعني ما قدنيش، خاصني نزيد فيها باش يداكس ليا شويه باش كي يطلق هذاك الماء ديالو.
هنا كيف ما كتشوفوا كنبان لكم كنضغط على الحامضه مزيان صافي. من بعد غادي نسد القراعي كيف ما كتشوفوا. راه بدات ديك الملحه كتطلق داك الماء ديال الحامض. هنا بقاو ليا واحد جوج حامضات غادي نضيفهم النهار الاخر، يعني غيبات الحامض ليله كامله عاد غادي نضيف دوك جوج حامضات. مني غادي نضيف هذوك جوج حامضات يعني غيزيد هذاك الماء ديال الحامض غيزيد يطلع الفوق كيف ما كتشوفوا على الطريقه هذه. الا كتحسوا بالقرعه ديالكم انها كتنفس ضيفوا لها واحد بلاستيكه غذائيه اولا بابي سولوفان. هنا ضفت واحد قطرات من الزيت باش ما كيضربوش ليا البرد، ما كيضربوش البرد يعني كيغمل. كيكون هذا هو الحامض اللي كيف ما كتشوفوا كيجي معسل وكيجي على الطريقه هذه وناجح. ان شاء الله تجربوه وغادي ينجح معاكم. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيوه مع الحباب ديالكم. هاد الحامض راه ديال العام اللي فات كان تبقى عندي باش وريته ليكم، كنت حضرته العام اللي فات وبنفس الطريقه. هنا راني درت ليه بابي سولوفان باش نحيد الشكاع بالمره صافي وسديت عليه كيف ما كتشوفوا. هنا دازت يومين باش تشوفوا داك الماء اللي كيطلق. مره كنحركوا القرعه على الطريقه هذه صافي وكنحطوه في واحد المكان اللي كيكون شويه مظلم واحد 15 يوم حتى ل 20 يوم صافي وكنبقاو نستعملوه. هنا راه كنت كنحضر نجيمات ما شفتهمش حتى بديت الصويرت كيبان ليا حدايا. كنتمنى ان شاء الله لا فيديو يعجبكم وتكون الطريقه ديالي خفيفه، يعني اي وحده تقدر تحضر الحامض مصير ما تبقاش تخوف منه، غير زعمي وحضريه. حتى انا في الاول ما كنتش كنزعم عليه والحمد لله درت هاد الطريقه وصدقات اللهم لك الحمد. وقلت لي ما لا اللي ما نشاركهاش مع الاخوات ديالي وكله تبارك الله الطريقه ديالو. كنتمنى لا فيديو الى عجبكم ما تنسونيش من واحد لايك وتعليق اللي كيزيد يحفزني. وشكرا لكم، نخليكم مع فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله باذن الله.